مدام يمنى قليل، مديرة شركة أكسيس كابيتال، مديرة تنفيذية شركة أكسيس كابيتال، مرحبا بك معنا من موجات إذاعة تونس دار. مرحبا بكم، عايشك، بارك الله فيك. Bon، باش نبداو بسؤال الاول، كيفاش تدير انت بصفتك المديرة التنفيذية للشركه، كيفاش تديرها؟ واحنا تعودنا على مديرين الشركات ديما رجال ديما رجال، بصفتك معناتها تمثل المراة، كيفاش تدير الشركة هذه؟ والله ما ظهرليش كان فما اختلاف كبير ما بين المرأة والراجل، يعني معناتها اللي باش تكون ما تكونش امرأة مديرة تنفيذية لازم يكون راجل. احنا في الشركة اللي احنا فيها برشا نساء، وفما نساء يعني أخرين عندهم مناصب هامة في الشركة هذية، ونديروها بنفس الطريقة، يعني كل واحد يدير المهام نتاعو بطريقته الخاصة، امرأة ولا راجل ما فماش فرق. والعقلية اللي عندنا في الشركة متاعنا اللي هي أكسيس كابيتال، يعني ما فماش فرق ما بين انه امرأة ولا راجل، يعني فما متعودين بالحكاية هذه. شكرا لك مدام يمنى. تنجمشي تعرف لنا بالشركة هذه شوية، وشنو هي استراتيجية التعامل مع les clients؟ والله شركة أكسيس كابيتال هي مؤسسة مالية، مجمع متاع مؤسسات مالية. donc عندنا شركة اسمها أكسيس بورس اللي هي intermédiaire en bourse، ومن يعني من الخمسة شركات الأوائل في البورصة في تونس. عندنا شركة أكسيس جيستيون اللي هي شركة asset management، معناتها gestion de fonds، العباد تحط فلوسها واحنا نسيروها على البورصة والا على اوراق يعني اللي تخرجها الدولة. وعندنا شركة استشاره يعني ماليه، يعني c'est une société de conseil en finance، واللي هي يعني اول حاجة تاسست بها الشركة في 2001، ومن بعد كبرت ودخلوا فيها في الراس مال نتاعها مغاربه، والمغاربة ولاو يعني عندهم نسبه حصة هامة في الشركة هذه، وتعطينا يعني تعطينا فرصة باش نكونوا موجودين على تونس وشوية في المغرب، بصفة انه المستثمر الكبير نتاعنا هو مغربي. شكرا لك مدام يمنى. باش نرجع لك الموضوع المرأة، فما برشا ناس يقولوا المرأة لازم تقعد في الدار، المرأة ما هي عنصر إضافي في المجتمع. بصفتك أنت مديرة تنفيذية للشركة، اش تنجم ترجع على الكلام هذا؟ والله باش نقول لك، معناتها اللي يقول الكلام هذايا c'est que ماهوش قاعد حاسس بالظرف اللي هو عايش فيه، ماهوش حاسس بالمستوى اللي هو عايش فيه. معناتها ان الكلام هذايا نستغرب منه في تونس، فهمتني؟ يمكن نجم نتفهموا في مجتمعات اخرى اللي ما عرفوا كان النموذج هذا، كان المنوال هذا. اما تونس يعني هي كانت نموذج هي وحدها يعني في العالم العربي الاسلامي، واللي يعني برشا بلدان عرب. انا من ما أنا نشوف معناتها من تجربتي كيف نمشي لدول اخرى، يعني تونس c'est un modèle، النموذج اللي وشكون يوصل له وشكون يخلط له وشكون يوصح عليكم، فهمتني؟ علاش من جملة الاشياء، مش كان هذاك هو، هي يعني الاهمية متاع المراة والمركز اللي عندها يعني المستوى متاع المرأة التونسية. المرأة التونسية وصلت يعني وصلت كيفاش يقولوها، تعمل l'équilibre ما بين حياتها الخاصة ما بين العمل متاعها. المرأة التونسية تقري صغارها، المرأة التونسية أم، المرأة التونسية زوجة مسؤولة مع زوجها، إيش أكثر من هك؟ يعني الزوجة التونسية فرد فاعل في المجتمع. معناتها نشوفوا الشركات اللي يديروها نساء الأعمال، احنا نحكيو كان على ديما رجال الأعمال، فما نساء الأعمال، فما نساء تسوق الطيارات، فما نساء، معناتها النساء تقام في كل مكان في كل بقعة، وهذه مفخرة كبيرة لتونس. رجعوا المرأة للدار، شنو ترجيو من هذا؟ كي نقولوا المرأة هي الأم، كيفاش باش تطلع الجيل اللي من بعد؟ المرأة هي الزوجة المسؤولة، كيفاش باش تنجم تعاون راجلها وتعذره وتزم عهود النقف؟ كنقولوا المرأة التونسية هي فرد فاعل في تقدم تونس الغد، كيفاش وقت انت تحطها في الدار باش تولي عالم؟ سؤال لازم واحد يسأله لروحه. باهي مدام امنه، شكرا لك. سؤال اخير، شنو هي النصيحة اللي تنجم تقدمها للمراة التونسية؟ والله النصيحة اللي نجم نقولها للمرأة التونسية إنها كيفاش يقولوها، elle s'accroche، لازمها تشد في المكاسب نتاعها وتبني عليهم، وما تنساش دورها زادة كمرأة وكأم، على خاطر لا إفراط ولا تفريط. هما راهو اللي des extrêmes، كما نقولها، les extrêmes appellent les extrêmes. واحد ما لازموش ينسى دوره معناتها كليا ويمشي لجهة برك، على خاطر الجهة الأخرى تولي تعيط له بصفة قوية. ممكن المرأة لازمها تنجم، التونسية لازمها تكبش، يعني s'accroche à ses acquis وتزيد تبني عليهم، هذيك أهم حاجة. شكرا لك مدام ايمن قلال، المديرة التنفيذية لشركة اكسيس كابيتال، كنتم معنا directement على موجات اذاعة تونس درنا. شكرا لك، باش نلقاوك على قريب في روبورتاج صحفي اخر. عايشك، بارك الله.